يا سيدي اللي تعرفهم اختك ماشي لاحقه، لا راجلها مسموم. شفت كيفاش ما راحش تمد انت. التحجج بالواقع. في بعض الاحيان الانسان دوك باش يجي يدير الخير، هاي نديروها هذه. الانسان يحب يمد دراهم، يدير اي حاجه، واش يدير؟ العقبات اللي تحدث لك باش انت تجي تمد. كاين عقبات الان، عقبه مثلا انا نركب الناس بعد ما نعرفهمش، تجي تمد دراهم، ما تحب تمد دراهم، من نعرفه هذا نعرفه ولا ما نعرفوش، فتلقى روحك دائما تتحجج بالواقع، والوقت تبدل والحاله تبدلت ماشي كيما بكري، فتلقى روحك انت الان تعيش لنفسك وذاتك. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: كان في من كان قبلكم رجل قال لأتصدقن الليلة. هذا الإنسان النوار قال لك لأتصدقن الليلة، اليوم نتصدق في الليل واحد ما يشوف لي. فاللولاني اللي تلاقى به أعطى له النصيب تاع المال. في الصباح قال لك تصدق بالأمس على سارق، طاح في سراق. هذاك اللولاني اللي تلاقى به سراق، قال واي مال الصدقة ديالي ربي ما قبلهاليش، راني سراق هذا، تصدق انت على سراق. أول من التقى به غني، قال تصدق بالأمس على غني، قال لك ما ربي ما قبلهاليش. اليوم الثالث قال لأتصدقن الليلة. فأول من التقى به أعطى له المال، غدوة من ذاك بدا يقول تصدق بالأمس على زانية. فبعث الله له رسولا قال: أما صدقاتك الثلاث فقد قبلت. قال: أما السارق فلعله كان سيسرق تلك الليلة فبصدقتك لم يسرق. أما الغني فلعلك كنت سببا لفطنته، وأن يقول انظروا إلى الناس كيف تعطي الأموال. ولعل الزانية كانت ستزني فبسبب صدقتك لم تزني. أما صدقاتك الثلاث فقد قبلت. إذن خرج، غير ما تبيش، خرج ماشي لازم نعرفه ولا وهذو ما نعرفهمش ومن بعد سواره ونوقرا وهذه ماد يا سيدي اللي تعرفهم اختك ماشي لاحقه، لا راجلها مسموم. شفت كيفاش ما راحش تمد انت، ما راحش تمد. تسمع راجلها مسموم، لا راجلها فنيان ما نولفلوش، هاتو كان تولف لهم بعد ما تقدرش انت، ما راكش حاب تمد، داك تلقى